لا يلتصق اللحام مع رأس الكاوية، النتيجة فاشلة. والآن فاللحام يلتصق مع رأس الكاوية بشكل رائع جدا والنتيجة ناجحة. كيف تجعل هذا اللحام أو القصدير أو الدون يلتصق مع رأس الكاوية الذي هو هنا؟ إذا كنت مهتما بهذه الطريقة أنصحك بمتابعة الفيديو إلى الأخير وقم بعمل لايك. لدي هنا كوية عادية جدا، وسوف نحاول جعل اللحام يلتصق ويتشبت مع الرأس الخاص بها هنا. والمشكل اللي يواجهك عندما تريد أن تجعل هذا اللحام أو القصدير يلتصق مع رأس الكاوية، فهو لا يلتصق، يدوب ويسقط لكنه لا يلتصق في الرأس. ونحن نريد أن نجعل اللحام أو القصدير أو اللون هذا يلتصق مع الرأس لكي نلحم به بشكل جيد ومريح. إذا أول شيء نقوم بفعله أننا نقوم بإحضار قابس كهربائي أو لارونج، ونقوم بتوصيل معه مباشرة هذه الكوية، نعطيها على الأقل 10 دقائق حتى تسخن جيدا، وبعدها نرجع إليكم. والآن بعدما سخنت بشكل جيد سوف نقوم بإحضار هذا اللون أو القصدير أو اللحام ونجرب جعله يلتصق مع رأس الخاص بالكاوية. كما تلاحظون رغم أن الكوية سخنت، لاحظوا جيدا أصدقائي، يعني الآن سقط. مرة أخرى نقوم بتقريب السلك، لاحظوا معي كما ترون يعطينا شكل كروي فقط ثم يسقط في الأسفل كما رأيتم. فهذا الرأس فهو غير صالح للتلحيم لأنه يأتي في الأصل مع كاوية التلحيم ويكون رديء جدا لأنه مصنوع من الحديد. والآن شاهدوا معي المفاجأة. لنجعل هذا اللحام يلتصق مع هذا الرأس نحتاج إلى تغيير هذا الرأس. لماذا؟ لأن هذا الرأس مصنوع من الحديد وهو رديء جدا في التصاق اللحام، وبالتالي أصدقائي الرأس الذي سوف نقوم بتبديله مع هذا الرأس في نظركم ما هو؟ ببساطة نقوم بإحضار قابس أو بريز أو فيش كهربائي، فهو معروف جدا ويباع في جميع المحلات التي تبيع الأجهزة الإلكترونية، وكذلك ثمنه رخيص جدا. لماذا هذا النوع؟ لأن هذا النوع لديه هذه الرؤوس فهي نحاسية، والنحاس أصدقائي هو الذي يتشبت ويلتصق مع القصدير أو اللحام أو اللون بشكل خرافي جدا. تلاحظون طريقة فتحه كالتالي: نحضر مفك براغي ونقوم بإدخاله في هذه الفتح أو الثقب، ثم نقوم بإخراجه بهذا الشكل، ثم نقوم بسحبه من هنا، نتخلص من هذه، ثم إن كانت لديه أسلاك نقوم بإزالتها وفتحها. نقوم بإحضار ملقاط بشكل عشوائي، نقوم بتفكيك هذه القطع البلاستيكية وسوف نحصل على هذه الرؤوس. نقوم بإزالة هذه ثم هذه القطع البلاستيكية، وكما تلاحظون أصدقائي هذه هي الرؤوس التي سوف نقوم باستعمالها مع الكواية للتلحيم بواسطة اللون أو القصدير أو اللحام. تلاحظون فهما نفس الشكل ونفس الحجم وكل شيء. نختار واحد، نختار مثلا هذا. إذا كما ترون هنا أصدقائي لدي هذا البرغي أو المسمار هنا، سوف أقوم بإزالته. إذا أقوم بفتحه لأنه سهل في الفتح. أقوم برمي هذا المسمار، لن أحتاج إليه، وأحتاج فقط إلى رأس القابس أو الفيش أو البريز. هذه الكواية أصدقائي كما تلاحظون، أقوم بفتحها وإزالة هذا المسمار القديم ورميه. إذا نقوم بفتح هذه المسامير من هنا، إذا ليس بشكل كبير، ثم أدير الجهة الأخرى، كذلك أقوم بفتحه قليلا. الآن أقوم بقلب الكواية بهذا الشكل وأحركها، ثم أحتاج إلى ملقاط وأقوم بسحب هذا المسمار القديم. هنا لدينا المسمار القديم فهو من الحديد العادي جدا والصدئ، وهنا لدينا هذا المسمار النحاسي الذي قمنا باستخراجه من القابس أو البريز. إذن أقوم برمي هذا ونقوم بتركيب هذا مع الكواية، يعني نقوم بإدخاله بهذا الشكل إلى هذا الحد. إذن نمسكه من هنا ثم نقوم بمحاولة إدخاله بهذا الشكل بلطف، بهذا الشكل. نقوم بإدخاله حتى هذه المنطقة هنا. الآن نقوم بإحكام هذه المسامير جيدا بواسطة مفك البراغي. نقوم بتدوير الكواية من الجهة الأخرى، وبطبيعة الحال نقوم بتثبيت هذا المسمار كذلك.
كما تلاحظون أصدقائي رأس الكاوية أصبح جاهز. الآن سوف نقوم بتجربته أمامكم. إذا نحضر القابس أو الكهرباء، نقوم بإدخال البريز مباشرة أمامكم هنا، ثم نترك الكواية حتى تسخن ونكتشف النتيجة. والآن بعدما سخنت الكاوية بشكل جيد تقريبا مرت 10 دقائق، الآن نقوم بتجربة هذا الرأس. إذا نقوم بالتجربة بنفس الطريقة كما تلاحظون. هذا هو اللون أو القصدير، ونحاول جعله يلتصق مع رأس الكاوية من الأعلى. إذا شاهدوا جيدا كما تلاحظون من المرة الأولى قد التصق اللحام مع الرأس بشكل خرافي جدا بدون أن تسقط ولا قطرة واحدة. لاحظوا جيدا كما ترون فهو يلتصق بدون أن يسقط. لاحظوا مرة أخرى، سوف أضع قطرة واحدة كما تلاحظون التصقت بدون أن تسقط. سوف أقترب من الكاوية، كذلك التصق. سوف أضع في الرأس، كذلك التصق بشكل جيد. لاحظوا فلا يسقط من هذا القصدير أو اللون أي شيء. أي نقطة وضعتها فيتلتصق بشكل جيد. سوف أحاول تحريك رأس الكاوية، هل سوف يسقط اللحام أم لا؟ لاحظوا حتى أنني أقوم بتحريكه بشكل قوي، مع ذلك فاللحام التصق بشكل خرافي. الآن نقوم بتجربة تلحيم بعض الأسلاك بواسطة هذا الرأس. إذا كما تلاحظون أحضرت لكم بعض القطع الإلكترونية لكي نجرب عليها التلحيم ونرى كفاءة هذا الرأس الجديد. إذا لدينا 2 من الأسلاك بنفس النوع، وسلك آخر قوي كذلك نوع آخر، ولدينا هذه المصباح، كذلك لدينا قطعة الشحن هذه. نحضر الكاوية مع الرأس الجديد بطبيعة الحال. سوف نجرب التلحيم مع هذين الأسلاك. إذا أول شيء نفعله نحاول تلحيم هذين السلكين. إذا نقوم بتسخين السلك قليلا، بعدها نقوم بوضع عليه اللحام بهذا الشكل كما تلاحظون. فقط بسهولة أصدقائي يلتصق اللحام بدون أي تعب. لاحظوا فقد التحم السلك بشكل جيد. إذا كما تلاحظون فقد التحم هذا السلك مع اللحام بشكل خرافي جدا بسهولة وببساطة. نجرب السلك الثاني بنفس الطريقة. أولا نقوم بتسخين السلك ثم نضع فوقه اللحام. لاحظوا كيف يذوب اللحام مع السلك ومع رأس الكاوية كما ترون. فالسلك امتلأ بالكامل باللحام. والآن سوف نقوم بإكتار اللحام في مصباح الليد هذا ونرى هل فعلا سوف يلتصق بشكل سلس أم لا. إذا نضع اللحام هنا، نحاول إكتاره. لاحظوا فهو يلتصق بشكل عادي جدا بدون أي مشاكل. نجرب على القطعة الثانية، كذلك فهو يلتصق بشكل جيد. الآن سوف نحاول جعل هذين السلكين يلتصقان مع مصباح الليد. نبدأ بالسلك الأحمر. لاحظوا أصدقائي رغم أن السلك كبير جدا ويحتاج إلى سخونة كبيرة، مع ذلك فالرأس الجديد قام بتلحيمه بشكل جيد. نمر إلى السلك الثاني بنفس الطريقة. لاحظوا جيدا كذلك بنفس الطريقة التصق بشكل جيد بدون أي مشاكل. والآن كما تلاحظون قمنا بتلحيم مصباح الليد مع الأسلاك بشكل جيد. سوف أحاول نزع الأسلاك عن المصباح ونرى هل فعلا فهي مثبتة أم لا. لاحظوا فأنا أقوم بسحب بالقوة، مع ذلك فهو ملتصق بشكل جيد. والآن نمر إلى قطعة الشحن هذه. سوف نحاول نزعها، نقوم بإخراجها باستعمال رأس الكاوية الجديد. نقوم بتسخين الرأس الأول من هنا جيدا. كما تلاحظون فالرأس بدأ يذوب، يعني أن الرأس هو احترافي جدا. لاحظوا فاللحام أو اللون فقد أصبح طري جدا وسهل الانتزاع. نقوم بتسخين الرأس الثاني. لاحظوا معي فيعني الشاحن فهو ينزع بشكل سهل جدا بدون أي مشاكل. لاحظوا كما لو أن الكواية فهي احترافية جدا. لاحظوا
يعني مكان السلك هذا وهذا هما اللذين كانا ملحومين، قمنا بإزالتهم بسهولة. نحاول إرجاع هذا الشاحن إلى مكانه ونرى هل فعلا سوف يرجع أم لا. إذا أقوم بإدخاله في مكانه هنا. إذا نقوم بالتسخين. لاحظوا فالسلك الأول دخل. الآن نمر إلى السلك الثاني، كذلك حتى هو دخل بشكل جيد كما رأيتم. قمنا بإرجاع هذا الرأس إلى مكانه فقط من هذا الرأس الجديد للكاوية. نقوم بتلحيم جوانبه لكي يلتصق بشكل جيد. إذا لاحظوا كما ترون، كذلك هنا. ولاحظوا معي أصدقائي النتيجة. لاحظوا معي النتيجة كما لو أن الرأس يعني مصنوع من الشركة. كل هذا أصدقائي بفضل هذا الرأس الاحترافي الخاص بالقابس أو البريز أو الفيش. قبل أن ننتهي من الفيديو يجب أن تعرفوا أن الرأس هذا لم أقم بتنظيفه على الإطلاق، قمت بتلحيم به جميع هذه القطع، سواء الأسلاك ومصباح الليض وكذلك هذا الرأس الخاص بالشحن، كلها قمت بلحمها. مع ذلك لم أقم بتنظيف الرأس، وهذه الميزة لن تجدها في باقي الرؤوس الكاوية سواء حتى لو اشتريته جديد. لذلك أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم. رجاء قوموا بدعمنا بعمل إعجاب، اشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس لتتوصلوا دائما بأحدث الاختراعات والابتكارات. إلى اللقاء، نلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله.